السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي وبناتي المحترمين. جمعة مباركة عليكم يا حبايبي. أول ما نبدي الكلام نبدي بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. يا حبايبي ما تحرمش منكم، ربنا يستركم دنيا وآخرة. حبايب الاختلاف لا يفسد في الود قضية. يا رب بحق ده نهار الجمعة يشفي كل مريض ويرحم كل موتى. يشفيك يا ابن الكويت انت وامك يا رب، ويرحم بنتي وجوز بنتي ويرحم اللي سبقونا، وينصر شعب فلسطين وغزة والمسجد الأقصى وجميع الدول العربية. تخش عليكم السنة الجديدة بالهنا والسعادة عليكم يا رب، وكل سنة وانتم طيبين في بيوتكم متهنين وبولادكم فرحانين، ربنا يجعلكم من عوادنا. طبعا يا حبايب قلبي، انا قمت كده بفتح اليوتيوب لقيت فيديو قدامي لزاهية داوود ووفاء الشيخ. لازم يا جماعة اطلع واتكلم. انا ما فيش حاجة بيني وبين الاخوات، والاخوات مصيرهم لبعض. حلمية زي زاهية وزاهية زي حلمية. عرفتوا يا حبايب قلبي، انا ماليش ابدا خصومة مع حد خالص. زي ما دخلوا امبارح، طب ما زي كانت قافله لك قناتك، طب ما خلاص اللي فات مات خلاص، الله يسهلها. الله يسهلها. ياما قنوات كتيرة بتتقفل، وربنا يرزقني من دي ويخلي ام ناصر ويخلي ام فرح ويخلي بنات قطر والسعودية وجميع الدول العربية ما همش سايبني، والحمد لله وقدر الله ما شاء فعل. طبعا يا جماعة الخير اقسم بالله الفيديو جميل، انا من وجهة نظري الفيديو جميل. طبعا هي مفاجأة انها وفاء يا جماعة راحت زارتها، لانها وفاء كانت واقفة معاها ومسندها على طول. زي ما كانوا بيطلع ده انت كبرت قناتك على مين؟ على زاهية. عادي يا جماعة مش مشكلة، ما كله بيكبر قنواته. اللي بيغلط واللي ما بيغلطش قنواته بتكبر. طبعا جايبه لها احلى هدايا، والله العظيم مفاجأتك كانت حلوة يا وفاء. وفاء على فكرة يا جماعة، وفاء دي لما انتقدتها قبل كده، لما انا انتقدتها قبل كده كلمتني بذوق وبأدب واحترام وما غلطتش فيا. والله العظيم بقت تقول لي يا ست ام ايمن يا محترمة. ده مين ده؟ وفاء. بس الحمد لله يا جماعة الخير، انا شفت الفيديو النهاردة بصراحة والله العظيم انا اتبسطت. انا اتبسطت لما شفت الفيديو وشفت زاهية فرحانة فرحانة بمجي وفاء. عفوا يا حبايبي عليها. وجايبه لها بقى احلى هدايا للصالون الجديد. يا جماعة الصالون جميل بصراحة والمكان جميل، ربنا يزيدها يا رب. ربنا يزيد كل حي. طبعا ابو محمد دخل وسلم عليها ونورتينا وشرفتينا. طبعا زاهيه بتقول لك انا مش زعلانه من النقد يا جماعه، انا بس زعلانه من النقد، بس اللي ينقد النقد، النقد في المحتوى بتاعها، في المحتوى بتاعها. طبعا يا جماعه الخير كل حي حر، وزي ما قلت لكم الاختلاف في الراي لا يفسد في الود قد يا دم ايمن. دلوقتي بقى ده عشان زعلت مع فلانه راحت. يا جماعه الخير انا مالي ومال كده؟ الزعل ماله ومال كده؟ انا مالوش خصومه مع حد يا جماعه. انا شفت فيديو حلو لزاهي هطلع اقول، شفتها بتعمل حاجه هطلع اقول برضه، لكن انا لا اقول لا جالك ولا ما جالكش. يا رب يجي للناس كلها. طبعا وفاء واخده لها بقى كراتين عشان هي تاخد من عندها كراتين. ما عشان هي زاهيه بتوزع كراتين يا جماعه. عطت لشهيرة كراتين واللي بيروح لها بتديله كراتين. ده بيضحكوا يا جماعه وبيهرجوا ويا بعض. بتقول لها ده الكراتين اللي عندي تحت لما فيها حاجات قديمه. عرفت يا حبايب قلبي؟ هي فعلا جالها كراتين زي ما سمعت وعطت لشهيرة. يا جماعه يجي ناس كتيره بيجي لها هدايا وبيجي لها كراتين وبيجي لها شق وشويات كتير كتير قوي. وفي ناس بتحب كده يعني، كله بيجي له يا جماعه. ما تبصوا لصدفه وتبصوا لاي حد بيجي له شق وشويات وغير صدفه واخوات صدفه وكله ده. والمائده اللي بيعملوها كل ده بيعملوها من جيوبهم ابدا. ام احمد دي واحده اسمها ام احمد برضه بتعمل المائده كل سنه من الخير اللي بيجي لها. كل سنه بتوكل بتبقى فرشه الشارع كله هناك في فيصل. فيا حبايب قلب ربنا يزيد كل حي من نعم الله. و... والنهارده هداياكي جميله يا وفاء اقسم بالله، واحلى مفاجاه لزاهيه و... وابو محمد. وجايبه لها بقى يعني يا جماعه باين عليها يعني، انا بكلام انا كده نجفه يعني للصالون تليق مع الصالون. وجايبه لها حاجات تحف وجايبه لها زي طبلون كده يعني يتعلق وعلى قد فهمي يا جماعه. فبصراحه هديتك كانت حلوه يا وفاء، ومفاجاه ليكي، مفاجاه لزاهيه. ويا جماعة ربنا يصلح الحل اخوات. انا بقول ربنا يصلح الاخوات، وزاهية وحلمية اخوات. زي ما اتكلم على زاهية حلوة اتكلم على حلمية حلو. انتوا عارفين انا بحب حلمية
وبحبهم كلهم، ماليش خصومة مع حد، لأنني لا جارتهم ولا قريبتهم ولا نسيبتهم. يا ريت الناس تعرف كده يا جماعة. احنا مش هنعملها أحزاب، احنا مش هنعملها أحزاب. زي ما بنقول الاختلاف لا يفسد في الود قضية. كل واحد بيقول رأيه، وأنا مش قناة نقد يا جماعة، أنا بقول رأيي، أنا مش بنقد. أنا إيش فهمني في النقد أصلا. انا شفت فيديو حلو، بطلع اقول انا بقالي كام يوم عايزه اطلع وبارك لها على الصالون. اقسم بالله ربنا يزيد كل حي من نعم الله ويزيدنا معاها. لما نقول لها ربنا يزيدك ويبارك لك، ربنا برضه هيزيدنا. زي ما كانت عامله قبل كده اكل، كان الاكل جميل بتاعها وجماعه. مش زي ما انا مثلا كنت واحده تطلع تقول لها ده انت النظافه، ده انت ودلوقتي تشتم فيها. لا يا جماعه الخير، انا مش كده، انا مش كده. انتوا شفتوا الحمد لله الفيديوهات اللي طلعت امبارح، عشان ربنا بيظهر كل حي وبيجيب له كل واحد حقه. اديك كان بتطلع تشتم في التانية، الحمد لله ان شهيرة سمعت لكم الفيديوهات كلها، ان دي كان بتشتم فيهم وكانت مسبخاهم، ورجعت تاني قلبت عليهم. لا انا مش كده يا جماعه الخير، انا بقول انا مع الحق. يعني دلوقتي ديك راح الذره، والله يعني كتر خير انا راحت، لا ما راح عشان تكبر قناتها يا ام ايمن. المشكله في كده، المشكله في كده. وانا لو رحت لحد يكون مثلا عامل اليوتيوب ولا حاجه ورحت هناك، او زرت انا حلميه تقفل بابها في وشي ابدا. او انا رحت عند زاهيه تقول لي لا انزلي من على السلم يلا انت قال لي جايبك ابدا. او رحت عند اي حد عامه يا جماعه الخير، كلنا مسلمين موحدين بالله. وبعدين هي جنبيه، ده انا اول مره اعرف ان هي وفاء من الزقازيق. الزقازيق دي متهيألي يا جماعه تبع المنصوره، يعني برضو جارتها، يعني مش بعيده على المشوار. والرجل تدب مطرح ما تحب. بس بصراحة الفيديو جميل، والله الفيديو جميل يا زاهية. وربنا يزيد كل حي ويزيدك كمان يا جماعة. ربنا يزيد الناس كلها يا جماعة. هو اليوتيوب كله كده يا جماعة، كله مبني على الهدايا وعلى ان بناخد وندي مع بعض. وهو كده. وحتى المشاكل بقت القنوات اللي هي بتاع المشاكل هي اللي متشافة يا جماعة الخير. انا عاملة فيديو على حلمية ما جابش 150 ألف مشاهدة. عامل الفيديو مش عارف على من، عشان ما فيهوش مشاكل يا جماعه، وانا ما بحبش المشاكل. ايوه انا طلعت رديت على ناس، واحده بتغلط فيا امبارح وبتأولني كلام انا ما قلتوش، فربنا سبحانه وتعالى قال لها طب تعالي. اول ما اتكلمت عليا وسكت ترجعوا تشغلوها اللي عندها على مين، على شهيره. شهيره قالت لها لا تعالي بقى، ما قلنا ربك لبالمرصاد. وسبحان الله ذنب ناس يخلصوا ناس، وذنب الكل يخلصوا ربنا. ربنا بالكل هو اللي بيخلص. عرفت يا حبايبي؟ انا ما فيش حد بيجي عليا ويكسب ويربح، والله العظيم ربنا بيدينا حقي عشان انا قلبي مكوي، وربنا اللي يعلم بالحمل اللي انا شايلاه واللي عندي. فالفيديو جميل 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 اقسم بالله، وتستاهل كل خير يا زاهيه. دلوقتي يخشوا بقى انت بتتكلم على زاهيه، طب احنا هنلغي الاشتراك. انت لا اله الا الله، ربنا يطلعنا منها على خير وسلام. ما هو اللي مبهدل الدنيا الشل والحط والخبص واللبس والفتنه، والفتنه اشد من القتل. انتوا لو تسيبوا الاخوات اقسم بالله يصلحوا ويبقى حلوين، يصلحوا يبقى حلوين. ما تخشوش بينهم، لان الاتنين اخوات، دول اخوات جايين من بطن واحده، ولاد ام مصطفى. يعني مسيرهم هيرجعوا، راحوا عملوا عمره ويا بعض وبيصوروا بعض، وهيرجع برضه ويا بعض تاني. وان شاء الله بحق السنه الجديده يهدوا لهم الحال ويروق لهم البال، حتى لو هم محتكفين. كل حي في حاله، كل واحد في قناته، وكل واحد بيجي له رزق يا جماعه، وكله ما عندهم داعمين. ما فيش حد ما عندوش دعم يا جماعه، كله بيدعم من الاول للصغير، من الاول للصغير. فيا جماعه الخير ربنا يديم المعروف ويقوي كل حي على طلبه. والله الفيديو جميل، الفيديو جميل، الفيديو جميل النهارده يا وفاء اللي انت عملتيه مفاجأة لزاهية. والصالون جميل يا زاهية، وربنا يروق حالكم ويصلح ويروق بالكم ويصلح حالكم ان شاء الله. وكل حاجة بتعملوها حلوين، ان كانت حلمية ولا زاهية، هما الاتنين اخوات يا جماعة ومسيرهم لبعض والدخل بيناتهم خارج. نفسه مستر عاطف قال الكلام ده، قال اخوات والدخل بيناتهم خارج. كله حسن الهلالي اي حد يقول لك ده الاخوات، ده الاخوات والدخل بيناتهم خارج. حبايب قلبي ده فيديو كده على السريع. وبصراحة انا بفرح لما حد يروح لحد وحد يزور حد، وربنا يديم المعروف. وكانت مفاجأة حلوة ليها، وربنا يصلح الحال يا جماعة، ربنا يصلح الحال للكل. والاهل مهما يحصل هم اهل بعض، وهم جنب بعض، وهم ببلد واحدة يا جماعة الخير.
احنا لا جيرانهم ولا جنبيهم ولا اي حاجة خالص عشان احنا نقعد نحارب فيها. هي في محتواها وفي قناتها، وربنا يصلح الحال يا جماعة. يلا يا حبايبي، ده كان فيديو على السريع عن زاهية داوود ووفاء الشيخ. مع ألف سلامة.